السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. صحة فطوركم l'équipe، مرحبا بكم على القناة تاعكم مصطفى يوكي في فيديو جديدة تحت عنوان ما هو ملف تأشيرة فنلندا. خوتنا، في الفيديو هذا ان شاء الله راح نتكلموا على وشنو هو الملف اللي ديروه في الفيزا تاعكم، que ce soit تكون étudiant، salarié، commerçant، بطال، متقاعد، ولا عندك بطاقة حرفيين، هذه هي l'équipe، ولا étudiant. نبداو بال salarié خاوتي. ال salarié عندك attestation travail، trois fiches de paie توالا، à titre congé، affiliation تاع la CNAS، relevé bancaire. Relevé bancaire تحقو غير الدينار. الا كان عندك compte قديم وفيه شوية دراهم قادر تكتفي ب relevé تاع 3 شهور، وإلا كان ال compte جديد وما فيش دراهم بزاف لازم تصبر 6 شهور ودير relevé تاع 6 شهور من الاحسن. عندك réservation d'hôtel، ولا بعثوا لك invitation ولا بعثوا لك hébergement تاع تبدلها في بلاصة réservation d'hôtel. كي توجد ال dossier تاعك دير له ترجمه بالفرنسيه. ال dossier لازم كاع يكون مترجم بالفرنسيه. زيد على ذلك عندك l'assurance de voyage، ولا عندك les biens، عندك carte grise ولا عقد تاع الدار، زيدهم رايحين يعاونوا لك في الملف تاعك. كي توجد قلنا ال dossier تدخل لل site VFS، تكتب VFS Global، غير تدخل يعطيو لك البلدان اللي مستكلفه بهم VFS. انت تحوس على la Finlande، تبع les procédures، تبدا تعمل formulaire. Une fois تكمل ال formulaire هذاك رايح l'étape ال deuxième، راح تشد ال rendez-vous. Les frais قلنا خاوتي 1,2 مليون، 1,2 مليون تاع الفيزا فينلاند. نهار الموعد تدي كامل ال dossier، تدي ال original وتدي المترجم، على خاطرش ماشي كيما فيزا تاع بريطانيا رايحين يشدوا عليك كاع الملف، ماشي كيما الفيزا قلنا تاع بريطانيا يسكانيو ويعاودوا يرجعوا لك الملف. La Finlande لا لا، تدفع ال dossier complet. عندك ال commerçant خاوتي. ال commerçant الملف واش لازم؟ عندك C20 تاع les impôts، chiffre d'affaires يكون جاز عليها العام، donc ال registre minimum يكون la date تاعو عنده عام اللي فتحته. عندك registre commerce، عندك ال relevé bancaire تاع 6 mois تاع commerçant. من الاحسن يدير 6 mois باش يمد les détails اكثر على la situation financière تاع l'activité تاعو. عندك ثاني ال CASNOS، l'attestation تاع l'affiliation CASNOS اللي هي l'assurance، réservation d'hôtel ولا hébergement ولا l'invitation ولا واش عندك تقدر دير. زيد لها l'assurance de voyage، وزيد ثانيك الملكيه، الا عندك طوموبيل، carte grise، عقد تاع دار، عقد تاع حانوت، هذوك راح يعاونوا في الملف تاعك. وزيد على ذلك كاين واحد الورقة مهمة جدا لو كان تقدر تخدمها اللي هو اسمها attestation de pouvoir de gérance. هذه الورقة هذه تبين باللي نتايا اللي راك تجيري في النشاط تاعك في الشركة ولا في المحل ولا وين تخدم. هذيك هي. بالنسبة كاين اللي يسقسي يقول لك est-ce que commerçant نقدر ندير compte devises؟ Compte devises وقتاش ديرك تكون commerçant؟ Donc يكون عندك تعاملات اجنبيه، معناتها راك تبيع للخارج ولا تشري من الخارج وكاين معاملات بال devises بيناتكم، ثم تقدر دير compte euro. ولكن الا كان عندك محل في الجزائر وما عندكش تعاملات مع بلدان اخرى من الاحسن دير غير اكتفي بالدينار، كما يقولوا ما تزيدش دير اورو خير. نصيحة مهمة ثاني بالنسبة لل commerçant، chaque versement ديرو، parce que على بالنا كاين les commerçants شغل يتعاملوا بال espèces، تما قليل اللي يتعامل بالشاك راكو عارفين واش كاين واش ما كاش. من الاحسن ال compte هذاك الا ما كاش فيه ال mouvement تفرسيلو، ولكن chaque versement لازم دير justification عليه. Justification شنو هذه؟ دير فاتورة البيع ولا دير les bons تبين هذاك ال versement كيفاش دخلك لل compte، فهمت خويا العزيز؟ وفي la facture هذيك تكتب بلي بعت espèces ماشي chèque، parce que في هذيك l'opération راح تخرج بلي انت فرسيت espèces، ما تخرج بلي virement تاع client ولا شاك ولا. Donc راح دير فاتورة ومن تحت تكتب ال motif باللي الانسان هذا شرى عليك espèces. هذه هي خاوتي. عندك بالنسبة ل étudiant، étudiant الحاجة الاولى لازم يكون واحد من العائلة تاعك يكون خدام وعنده مدخول مليح و la paie ما يخرجهاش كاع، que ce soit باباك، خوك، الاخت ولا الوالده. واش لازم انت en tant qu'étudiant؟ لازم لك حاجة واحده، certificat scolarité، شهادة مدرسيه la date تاعها تكون جديده. كي تكون جديدة معناتها راك راح تشد rendez-vous الشهر الجاي، روح خرج هذا الشهر، خرج certificat scolarité. افترضوا بلي باباك هو اللي رايح يسبونسوريزي لك الرحلة تاعك. باباك راح يدير ال dossier تاعو، الا كان commerçant يدير ال dossier تاع commerçant اللي تكلمنا عليه، ولا كان salarié يدير les fiches de paie، dossier تاع salarié عادي بال compte تاعو. وهذه هي. لازم يدير لك engagement يديرها لك في la mairie، شغل التزام ولا تعهد، كل واحد واش يسميها. يكتب لك باللي هو ضامن في وليدو، هو يصرف عليه في البلاد، هو راح يوفر له ولا يتكفل بالمصاريف الرحلة تاعو اثناء المدة فلانيه فلانيه، ويتعهد باللي وليدو راح يولي للجزائر. ولا كان عنده باباك ولا عنده ملكية في عقد تاع دار ولا عنده carte grise ثاني، كيديرهم رايحين يعاونوا. زيد على ذلك réservation d'hôtel، وهذه هي. réservation d'hôtel باك لازم تكون باسمك، ماشي كاين اللي غلط يديرها باسم باباه ولا يروح يزيد يدير assurance de voyage يديرها باسم باباه. لا لا، هذو الصوالح انت راك رايح ديرهم parce que انت راك طالع، انت راك t'assurer. نروحوا اللي عنده بطاقة حرفيين. بطاقة حرفيين خاوتي même étape مع ال commerçant، تا برك دير بطاقة حرفيين ودير ال C20 تاعك ودير ال CASNOS، relevé bancaire، ما عندكش حاجة اختلاف. هو عنده registre commerce، عندك بطاقة حرفيين، même étape مع ال commerçant، كيف كيف. بالنسبة لي ما يخدمش خوتي، على بالنا بلي الفرصة تاعها شوية شوية ناقصه، ماشي كيما اللي يكون عنده ملف. اللي ما يكونش يخدم لازم له كيما l'étudiant يسبونسوريزيو له. هو برك ماهوش راح يدير certificat scolarité على خاطر ما خدام ما يقرا، راح يدير برك يبازي على الوثيقة تاع التعهد تاع la mairie اللي يتكفل بالملف تاعو، يدير لك باللي زعما انت ما تقرا ما تخدم وهو راه متكفل بك في الجزائر ويصرف عليك، وهو راح يمول لك مصاريف الرحلة تاعك أثناء المدة من تاريخ فلاني إلى التاريخ الفلاني. وفي المرحلة الأخيرة خوتي، بالنسبة les retraités، بالنسبة les retraités راح دير شهادة استحقاق المعاش اللي هي تاع ال pension تاعك اللي تدخل كل شهر، ودير ثانيك ال relevé تاعك، relevé bancaire لازم يكون منظم. معناتها كي تدخلك هذيك شهادة استحقاق المعاش، ال pension تاعك، لازم ما تكونش تجبد كلش، تكون مخبي، ومع التالي كاع نهار اللي جات تجبد ال relevé راح يكون عندك مبلغ راك مخبيه في البنك ولا في CCP تاعك. زيد على ذلك الملكيه، الى عندك طوموبيل ولا عندك دار ولا على كل حال، هذا واش لازم في المتقاعد. زيد على ذلك كما قلنا réservation d'hôtel ولا invitation ولا hébergement، donc انت الحالة تاعك واش عندك في فنلندا. زيد على ذلك l'assurance de voyage، l'assurance de voyage في كاع الملفات راح نديروها. وباش نختموا الخلاصة خاوتي، هذه الفيزا تاع فنلندا كما حطيت لكم مصادر خاوتي، الاحصائيات في التيك توك، النسبة تاعها راهي مليحه. ما نقولوش اللي يدفع يدي معناتها 100%، الانسان يقدر يجرب ويزيد يبحث ويشوف ثانيك. احنا لحقنا لكم المعلومه، المصدر اللي شفنا تاع المفوضية الاوروبية هذيك حطينا لكم المعلومه. ال classement هذوك تاع الاهليه، اهليه البلدان، الجزائر راهي مكلاسيه في المرتبة الثانيه. donc الانسان يجتهد ويزيد. انا مانيش نقول لكم باللي سمعت الناس بزاف رفضوها. الانسان خوتي يزيد يبحث ويسقسي ويشوف، ماشي معناتها حطيت لكم معلومة هكا معناتها تروح تدفع تدي. الواحد يجرب حظه مادام راهم فاتحين ومادام ما عندهمش la pression ولا charge تاعهم في ال VFS. وهذه هي خوتي، لحقنا نهاية الفيديو. كاش ما نسينا خوتي فكرونا في les commentaires. ربي يحفظكم كاع ان شاء الله خوتي، وربي يحقق لكم واش راكم متمنين. صحة سحوركم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.